هاي، كيف الجميع؟ اليوم وصفتنا كتير بتلزمنا بالحلويات اللي هي جليز الشوكولا أو جليز المرايا مثل ما بنعرفه، بس بطريقة كتير سهلة ومكونات موجودة بكل بيت. أهم شي إنه بنستخدمه فورا على الكيك. وقبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا تعملوا لي أكيد سبسكرايب لايك وشير. وهلأ خلونا نبلش. أول خطوة بدنا نعملها، بدنا نجيب الجيلاتين. أنا عندي يا بودرة، إذا كان عندكم شرائح بتستخدموا 14 جرام من الشريحة، بتنقعوها بمي بعدين تصفوها للشريحة وتضيفوها للخليط. أنا هون عندي البودرة فإجباري بدي أحط له مي حتى يمتص الجيلاتين المي. وبعد المرحلة بدي بس امتص الجيلاتين المي بدي دوبه بالميكروويف. هلا بنتركه تقريبا بحدود الدقيقتين، رح تلاحظوا انه صار الجيلاتين سميك وامتص كل كمية المي الموجودة عندي. بشكل عام قاعدة الجيلاتين كل جرام جيلاتين بدنا 6 جرامات مي. ولا تعلموا كيف تعملوا ماس الجيلاتين، عندي فيديو موجود على قناتي بتلاقوه بصندوق الوصف. هلا المقادير عنا بسيطة، هي سكر، بودرة كاكاو بودرة، وعنا كمان مي وكريمة. إذا ما عندكم كريمة فيكم تحطوا كمية حليب وتضيفوا لها معلقتين بودرة شانتيه. هلا بنجيب صوص بان، بنحط بقلبها المي، المكونات كلها تقريبا رح نحطهم سوا ما عدا الجيلاتين لآخر شي. الجيلاتين ما لازم ينغلى، يفقد كل خواصه. فنحن بنحط أول شي المواد كلها بنغليها على النار لتعقد معنا، بعدين بنضيف الجيلاتين بس يبرد شوي الخليط يعني معنا. هلأ بنحرك هيك على البارد، نحاول نخلط المكونات بالتدريجيا حتى كله يختلط سوا وما يعمل معنا كتل. هلا الكاكاو بتلاحظوا انه ما فورا رح تمتص السوائل، فهلا بنحطه على النار وبنضل بنحرك حتى يصير معنا مزيج متجانس. هالجليس كتير سهل، فيكن دغري تعملوه، تستنوا ليبرد بعدين بتصبوه على الكيك او قطع الكيك اللي عندكن اياها. حتى ينفع بيكون صوص شوكولا، طعمه طيب ومثل ما قلت لكم سهل كتير. واهم شي انه اللمعة تبع الجليس بتضل محافظة، حتى لو حطيناه بالبراد بضل اخد لون كتير حلو الكيك، وبتعطيك طبقة كتير شايني. مثل ما شايفين بلش هون عندي المزيج يتجانس. هلا بس وصل لمرحلة الغليان بتركه بحدود الدقيقتين بعدين بطفي تحته. نضل بنحرك لنتأكد انه الكاكاو ما يجمع عنا وكله يدوب. طبعا النار هي نار وسط، ما بنعلي كتير مشان ما يحترق معنا من تحت. هيك بلش يعطي بابلز فقاعات، بس بلش يغلي بنتركه مثل ما قلت لكم بحدود الدقيقتين. بالفيديو القادم رح فرجيكم كيف طبقته على الكيكة تبعيتي. طبعا رح اعملكم كيك، وصفة كيك مع حشوة، والتوبينج رح يكون جليز الشوكولا اللي هلا انا عم بعمله. هلا بنتركه يغلي شوي بعدين بنطفي. مثل ما شايفين هون تركنا الجيلاتين كيف امتص الجيلاتين المي كله. هلا بدي احطه بالمايكروويف. طبعا بنحاول انه ابدا ما نغليه، يعني بس انه تدويب للجيلاتين. بعدين بعد ما شوي هون برد معنا، بعد ما شلناه من على النار بنضيف الجيلاتين. هلا بعد هالخطوة بدنا نصفيه مشان نتأكد انه ما يكون عنا ابدا اي كتل موجودة بقلب المزيج. وما لما بنيجي نصبه على الكيك ما نتغلب، يطلع كله صافي. وبنتركه بدرجة حرارة الغرفة ليبرد معنا. أكيد لازم تكون كيكتنا باردة كتير، الأفضل إنكم تحطوها بالفريزر. حتى لو كانت مغلفة كريم شانتيه كمان بيمشي الحال، بس بردوا الكيك كتير منيح. لازم يكون طبقة الكريمة مفرزة قبل ما نصب عليها الجليز. هون لسه سخن، نتركه حتى يبرد بعدين بنصبه على الكيكة تبعتنا. وبهالشكل صار معنا الجليز جاهز. شوفوا كيف رح صبه هلا وكيف قوامه رائع، اللمعة تبعيته بتجنن. فيكن اكيد تصبوه طبقتين اذا حابين، بيعطيكن اكسترا اللمعة، بس انا صبيته طبقة واحدة وعطاني لمعة بتجنن.
هيك بيكون خلص الفيديو معنا. تراقبوا الفيديو الجاي كيف رح طبق هالكيكة. وقبل ما انهي الفيديو بحب اذكركم اللي لسه ما عمل لي سبسكرايب ما تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وشير. شكرا كتير للمتابعة.